عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. رئيس الحفلة الموقر والعلماء الكرام وأساتذة الاحترام وزملاء البررة، إني أريد أن أقدم بين أيديكم خطبة وجيزة في هذه الحفلة، فموضوعي أهمية العقيدة الصحيحة والمنهج السليم في حياة المسلم. أيها الحاضرون، إن العقيدة الصحيحة هي الأساس الذي لا يقوم الدين إلا عليه، ولا تصح الأعمال إلا معه، كما قال الله تعالى: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. وقال تعالى في موضع آخر: ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. سورة الزمر. والمقصود بالعقيدة الإسلامية التي لا يقبل من المسلم غيرها فهي الإيمان الجازم بربوبية الله تعالى وألوهيته وأسمائه وصفاته وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره وسائر ما ثبت من أمور الغيب وأصول الدين وما أجمع عليه السلف الصالح، والتسليم التام لله تعالى في الأمر والحكم والطاعة والاتباع لرسوله صلى الله عليه وسلم. وإذا ما أطلقت العقيدة الإسلامية فالمقصود بها عقيدة أهل السنة والجماعة، لأنها هي الإسلام الذي ارتضاه الله دينا لعباده، وهي عقيدة القرون الثلاثة المفضلة من الصحابة والتابعين وأتباعهم بإحسان. وسميت عقيدة لأن الإنسان يعقد عليها قلبه. أيها المستمعون الكرام، إن العقيدة الإسلامية الصحيحة هي السبيل الوحيد للنجاة من عذاب الله تعالى، وهي التي تحدد علاقة العبيد بخالقهم جل وعلا، كما أنها تعصم المسلم من أن يتأثر بما يحيط به من عقائد فاسدة وتصورات وأفكار منحرفة. وتتجلى أهمية العقيدة في أمور عديدة، منها: الأول، أن جميع الرسل جاءوا بالدعوة للعقيدة الصحيحة. قال الله تعالى في القرآن المجيد: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. سورة الأنبياء. الثاني، أن من العقيدة تحقيق توحيد الألوهية وإفراد الله تعالى بالعبادة، وهو الغاية الأولى من خلق الإنس والجن. قال الله سبحانه وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. الثالث، أن العقيدة الصحيحة هي الأساس الذي يقوم عليه الدين وتصح معه الأعمال، كما قال الله تعالى: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. سورة الكهف. وقال تعالى في موضع آخر: ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. سورة الزمر. الرابع، كما أن جميع التساؤلات التي ترد على ذهن العبد تجيب عنها العقيدة، ومن ذلك صفة الخالق ومبدأ الخلق ونهايته وغايته والعوالم الكائنة في هذا الوجود والعلاقة بينها وموضوع القضاء والقدر. يا أيها الإخوة الأعزة، ومع هذا كله لا بد من وجود منهج سليم في قلب المسلم لفهم عقيدته التي بها النجاة والفلاح في الدارين. ولا يوجد منهج سليم من الانحرافات العقيدة إلا منهج السلف الصالح، منهج قائم على اتباع سبيل المؤمنين، منهج قائم على الإخلاص لله والمتابعة للرسول صلى الله عليه وسلم، منهج قائم على قول النبي صلى الله عليه وسلم:
عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين فتمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ. منهج قائم على قوله سبحانه وتعالى فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. منهج قائم على القيام بالسنة ومنابذة البدع والأهواء ومنابذة أهلها وبيان أحوالهم وتحذير الناس منهم، ألا وهو منهج الصحابة والتابعين وأتباعهم رضي الله عنهم أجمعين الذين ليسوا بخارجين يستحلون دم المسلم بالمعصية ولا رافضين يكفرون الصحابة ولا محرفين متأولين بالباطل ممن ينفون صفات الله وينفون معانيها وليسوا مشبهين لله بخلقه ولا حلوليين من يقولون بوحدة الوجود أو أن الله قد حل في خلقه ولا صوفيين ممن يعبدون القبور ويقدمون له النذور. أخيرا أدعو الله تعالى أن يوفقنا لفهم العقيدة الصحيحة وفق منهج سلف هذه الأمة الصحابة والتابعين وأتباعهم الذين قال عنهم النبي صلى الله عليه وسلم خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم وصلى الله على نبينا محمد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.